السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي। आज मैं जो दम आपको तिलावत करके सुनाने लगा हूँ, ये कान दर्द के लिए। अगर किसी का कान शदीद किस्म का दर्द हो रहा हो तो ये आपने दम सुनाना शुरू कर देना है उसको, इंशाल्लाह उसको उसी वक्त रिलीफ मिल जाएगा। और इसके साथ आपने ये करना है कि प्याज ले लें, उसका पानी निकाल कर उस कान के अंदर डाल दें, क्योंकि ये अक्सर रात को होता है, बच्चों को होता है, बूढ़ों को होता है, जवानों को होता है, कभी भी ये शुरू हो सकता है, लेकिन अक्सर ये रात को होता है। उस वक्त डॉक्टर इतने अवेलेबल नहीं होते, मुयसर नहीं होते, तो इस वजह से बहुत ज़्यादा परेशानी बनती है। आप इसको उसी वक्त सुने और ये प्याज का पानी जो है निकाल कर उसके अंदर डालें, इंशाल्लाह उसी वक्त रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا صادق يا سابق سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. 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 اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا شافع يا سابق يا سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق يا سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق يا سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق يا سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا خالق يا صادق يا فارق يا دافع يا رازق يا شافع يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.